عساني ماشي بفلسطين. نعم انا يعني اقصد كل من لم يرى، لانه مستريح لم يرى الجنه التي راحت من عندنا الى اليهود، ولوح من جنان الخلد بابه ولا حلد، حسرا عليه من السهرات يعني عتا خضابه، نبرت بمقلة غطى عليها من الدمع الظليل بها سحاب أو حجاب، وقلت وما أطيق سوى عتاب ولست بعارف لمن العتاب، أحقا بيننا اختلفت حدوده وما اختلف الطريق ولا التراب، ولا افترقت وجوه عن وجوه ولا الضاد الفصيح ولا الكتاب. يا سلام. ما الوداع طببت درعا به واشتق مهجتي الذهاب، فمن وطني إلى وطني رجوع وعن وطني إلى وطني إياب.